ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم. يا أيها الرجل المريد نجاته، اسمع مقالة ناصح معواني. كن في أمورك كلها متمسكا بالوحي لا بزخارف الهذيان، وانصر كتاب الله والسنن التي جاءت عن المبعوث بالفرقان، واضرب بسيف الوحي كل معطل ضرب المجاهد فوق كل بنان، واحمل بعزم الصدق حملة مخلص متجرد لله غير جبان، واثبت بصبرك تحت ألوية الهدى، فإذا أصبت ففي رضا الرحمن، واجعل كتاب الله والسنن التي ثبتت سلاحك ثم صح بجنان، من ذا يبارز فليقدم نفسه، أو من يسابق يبدو في الميدان، واصدع بما قال الرسول ولا تخف من قلة الأنصار والأعوان، فالله ناصر دينه وكتابه، والله كاف عبده بأمان. لا تخش من كيد العدو ومكرهم، فقتالهم بالكذب والبهتان، فجنود أتباع الرسول ملائك وجنودهم فعساكر الشيطان، شتان بين العسكرين، فمن يكن متحيزا فلينظر الفئتان، واثبت وقاتل تحت رايات الهدى، واصبر فنصر الله ربك داني، واذكر مقاتلهم لفرسان الهدى، لله در مقاتل الفرسان، وادرأ بلفظ النص في نحر العدا، وارجمهم بثواقب الشهبان، لا تخش كثرتهم فهم همج الورى، وذبابه أتخاف من ذبان، واشغلهم عند الجدال ببعضهم بعضا، فذاك الحزم للفرسان، وإذا هم حملوا عليك فلا تكن فزعا لحملتهم ولا بجبان، واثبت ولا تحمل بلا جند، فما هذا بمحمود لدى الشجعان، فإذا رأيت عصابة الإسلام قد وافت عساكرها مع السلطان، فهناك فاخترق الصفوف ولا تكن بالعاجز الواني ولا الفزعان، وتعر من ثوبين من يلبسهما يلقى الردى بمذمة وهوان، ثوب من الجهل المركب فوقه ثوب التعصب بئست الثوبان، وتحل بالإنصاف أفخر حلة زينت بها الأعطاف والكتفان، واجعل شعارك خشية الرحمن مع نصح الرسول فحبذا الأمران، وتمسكن بحبله وبوحيه، وتوكلن حقيقة التكلان، فالحق وصف الرب وهو صراطه الهادي إليه لصاحب الإيمان، وهو الصراط
وهو الصراط عليه رب العرش أيضا، وذا قد جاء في القرآن، والحق منصور وممتحن فلا تعجب، فهذه سنة الرحمن، وبذاك يظهر حزبه من حربه، ولأجل ذاك الناس طائفتان، ولأجل ذاك الحرب بين الرسل والكفار مذ قام الورى سجلان، لكنما العقبى لأهل الحق إن فاتت هنا كانت لدى الديان.